أبو الشباب منه لله منه لله. الله ما يسامح، الله ما يكسب، الله ما يرضى عليه. إلهي ما ينجبر خاطر، إلهي ما يشوفش يوم حلو أبدا، إلهي ما يشوفش خير لا في صحته ولا في نظره ولا في عياله. إلهي يعيش العمر حيران، إلهي يقضيه مريض على الكرسي ما يلاقيلوش علاج حد أي دكتور. بس ابني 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 عبد الله علي عبد النبي بركة. لا لازم أقول على اسمه عشان يبقى كل الناس سامعاه، عشان تبقى كل الناس سامعاه. ابني ينحرق قلبه، ينحرق قلبه، ينحرق كبده، ما يربهمش، ما يفرحش بيهم. قول على اسمه بالكلام. قلبك مطوع. قلبه مطوع يعني من اللي شافه، من اللي شافه منه. طبعا الفيديو اللي انتوا شفتوه ده دلوقتي مش دعوة أم على حد غريب، دي دعوة أم على ابنها ضناها وحتة من قلبها. فنسي هذا الابن العاق أنه مبعوث ليوم عظيم، يوم يقوم الناس لرب العالمين. فما رحم أمه المسنة ولم يتعلم حتى من الحيوانات التي ترفع حوافرها خشية أن تؤذي صغارها وإنكاره كل معاني الإنسانية. أمك اللي كانت ممرضة ليك بالليل، طبخة لطعامك بالنهار، غسالة لثيابك وقت القيلولة، وخادمة ليك بتنظف من وراك المخلفات. أمك اللي قال في حقها النبي العدنان لما سأله الشاب: أي الناس أحق بصحبتي يا رسول الله؟ قال: أمك ثم أمك ثم أمك ثم أباك. أمك اللي هي دعوة جبريل عليك والنبي يؤمن على دعوته حينما صعد النبي عليه الصلاة والسلام المنبر وقال آمين، فلما سئل النبي لما قلت آمين قال: أتاني جبريل وقال لي يا محمد: خاب وخسر من أدرك أبواه عند الكبر أو أحدهما ولم يدخلاه الجنة، فقل آمين. فقال النبي آمين، يعني النبي يؤمن على هلاكك وخسرانك وضياعك. فيا ترى ايه الذنب اللي امك عملته فيك علشان يكون ده جزائها منك؟ ممكن امك ما تكونش اديتك اللي بتتمناه، لكن اكيد اديتك كل اللي بتملكه. فيا ترى بعد امك هتكون مرتاح؟ يا ترى بعد العقوق هتشوف خير ونعيم في الدنيا والاخره، ولا خزي وعذاب ولعن وطرد من رحمه الله في الدنيا والاخره؟ ومش بس كده، ده انت كمان هتتحرم من النظر الى وجه الله الكريم ودخول جنة رب العالمين، لحديث الرسول الكريم: ثلاثة لا ينظر الله لهم يوم القيامة ولا يدخلون الجنة: العاق لوالديه والمرأة المترجلة والديوث. وحاشا لله أن يغيب عن نظر الله أحد، إنما لا ينظر لك بعين الرحمة، يعني زي ما بيقولوا كده مقفولة بالضبة والمفتاح، فلا ينظر الله لك بعين رحمته ولا تدخل جنته. أبوك وأمك اللي ربنا ما قارنش شيء بعبادته إلا هم. بسم الله الرحمن الرحيم: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. فانت ضيعت نفسك بغضب امك عليك، وهيفضل الندم ملازمك طول عمرك، وعمرك ما هتفرح ولا هتتهنى ولا هتشوف يوم هنا في عمرك. ده غير كمان ان كل ده هيترد لك، وكما تدين تدان. وحديث الرسول الكريم: بروا آباءكم تبركم أبناءكم. وقال عليه الصلاة والسلام: ثلاث لا ترد دعوتهم: دعوة المسافر ودعوة المظلوم ودعوة الوالد على ولده. فانا بجد مش قادر اصدق ولا استوعب ان في حد ممكن يغضب ويهين ام الجنه تحت اقدامها، او اب هو اوسط ابوابها. ورسالتي ليك ايها الابن العاق: راجع نفسك والحق وارجع تحت رجل امك وارضيها واطلب منها العفو والصفح، ولا تلتفت الى من قست قلوبهم على امهاتهم، ويكفيك فخرا وشرفا ان تكون خادما لها، فان فعلت هذا فستخدمك الملائكه في الجنه. ومش بس كده كمان، ده برك بيها واحسانك ليها هيكون سبب في غفران ذنوبك، وكيف لا، وهي بشرة رسول الله لك. علشان ياتي النبي عليه الصلاه والسلام رجل يقول له: اصبت ذنبا او كبيره يا رسول الله؟ فقال له النبي عليه الصلاه والسلام: الك ام؟ قال: لا. قال: الك خاله؟ قال: نعم. قال: فبرها، فالبر بها يغفر الذنوب.
وعلشان كمان يبشرك حبيبك النبي عليه الصلاة والسلام بأن الجنة تحت أقدامها، فيقول لمن سأله ألك أم؟ فيقول نعم. قال هناك فالزم قدمها فثم الجنة، أي تحت قدمها الجنة. يعني أنت الآن تحت قدم أمك، يعني حاضن الجنة وماسكها بإيدك. فالله أسأل لك الهداية والجنة. كن جميلا.